ليش اخذوه الله اعلم، عرفش، لا هم بيعرفوا او يعني هم بدهمش يصرحوا ليش اخذوه، وبدهمش يعطونا اي معلومات، وممنوع نضل كمان عندهم. احنا طبعا خارج المقبرة، يعني طلعنا من المقبرة.